السلام عليكم، مرحبا بالناس الكل. فيديو جديد على قناة المعلم للصيانة. في فيديو اليوم باش نجاوبوا على الأسئلة فيما يخص الموديفيكاسيون تاع الفولون موتور. الموديفيكاسيون تاع الفيديو اللي فاتت برشا سألوا في الكومنتاريات على الميز بوان كيفاش يركح. الفيديو اللي فاتت كانت قصيرة، برشا سألوني برشا يحبوا على شوية تفاصيل فيما يخص الموديفيكاسيون هذايا، شنو الهدف من الموديفيكاسيون هذايا. اليوم باش نجاوبوكم على الأسئلة الكل، على هذاك كمل الفيديو للآخر. باهي نبداو نحكيو على الأخطاء اللي ممكن نوقعوا فيها. عندنا البوبين هذايا تخدم سونس واحد، تعطي كوران في اتجاه واحد، معناه كي تدورها القدام تعطي كوران، التالي ما تعطيش كوران. كي تركب مقلوبة تولي الموتور تخدم التالي، تولي معناها الموتور يدور التالي. في الحالة هذايا شنو نعمل؟ في الحالة هذايا نقلبوا البوبين، نحل الكرو نتاعها ونقلبها. على هذاك باش ما نوقعوش في الخطأ هذا، قبل ما نركب لازمني نجرب البوبين الاتجاه اللي تعطي فيه كوران، باش ما نبقاش معناها نعاود خدمة من اول وجديد. خاطر توا لازمني معناها ننقبلها بلايص البولونات من اول وجديد، نعاود نتراسيها ونعاود لها الميز بوان من اول وجديد. فهذا حبيت معناها ننبه للخطأ هذا باش ما نوقعوش فيه. باهي فما سؤال تطرح برشا في الكومنتاريات، اللي هو شنو الهدف من الموديفيكاسيون هذايا. كما تشوفوا الفولون الاوريجينال نتاع سونتروار زين برشا، هذايا اليمينيون خفيف، هذايا معناه باش يزيدنا في السبيد نتاع الموتور، تولي تجري على خاطر كل ما تنقص معناها في الرزن معناها على الفيلبروكا كل ما تزيد في السبيد. هذايا حاجة أخرى باش نلاحظوها كي نركبوا الفولون هذا، يدور ساهل كالحلوة. كما تشوفوا ندور فيه بصبعي. علاش؟ على خاطر هذايا مسيب معناها عكس الفولون الاوريجينال، معناه يدور في وسط البوبيناج. البوبيناج كي يدور في وسط الفولون موتور يولي يدور كاسح شوية، خاطر عندنا ثكير هذايا يلصق معناه في البوبيناج اللي هو حديد. كما تشوفوا الكسوحية هذايا تنقصنا من السبيد نتاع الموتور. الهدف من لي موديفيكاسيون اللي نعملوا فيهم انه نستغلوا العزم نتاع الموتور بأقصى درجة ممكن. كما تشوفوا الفولون يدور حلوة، هذا يزيدنا في السبيد بنسبة 30%. سلبيات الموديفيكاسيون هذايا معناها عندنا الضوء والزمارة، بحكم أنه البوبين نتاع الفولون هذايا معناها التخديمة كهو، يعني نستغنيو على الزمارة والضوء. باهي تويكا نجيو للميز بوان باش نشرح لكم الميز بوان نتاع الفولون هذايا بالتفصيل. عندنا الشيرة هذايا اللي فيها ثكير، فما زوز الكشات نتاع ثكير اللي هما هذوما. باهي كيما قاعدين تلاحظوا هذوما زوز مغناطيسات، هذوما زوز ثكيرات، عندنا هذايا وهذايا. لازمني في الوسط ما بيناتهم نعمل رشمة. كيفاش نقيسها الرشمة؟ نجيو فما فراغ ما بين الزوز ثكيرات هذوما. الفراغ هذاك نقيس الحجم نتاعو قداش. كيما تشوفوا 9 ملم 9 ملم. تويكا معناه 9 ملم نقسمها على زوز 4.5 نحطو 4.5 كيما تشوفوا. ونعاود نقيس باش تجي معناها الرشمة في الوسط بالضبط. نجي لهنا معناها باللام نتاع السيميتو نعمل رشمة صغيرة باش نحدد معناها الوسط ما بين الزوز ثكيرات هذوما. نجيو لهنا نعمل رشمة صغيرة تبدا ما نغرقلهاش، معناها دوبلاش كيما نكا. الرشمة هذيا باش نعمل عليها الميز بوان. تويكا برشا معناها في الفيديو اللي فاتت سألوني الميز بوان كيفاش يركب، كيفاش نركحوا الميز بوان، كيفاش شنو الهدف. اليوم باش نجاوبكم على الأسئلة الكل. على هذاك كانك ماكش مشترك ابوني للشين يوتيوب، فعل الجرس باش يوصلك اشعار فيديوهاتنا جديدة، لايك للفيديو، كومنتير كان عندك سؤال ولا استفسار. الفيديو هذايا لازمها توصل 10,000 لايك باش نهبط لكم الفيديو المنتظر اللي باش نركبوا فيه البلوك ونخدموا الموتور، الفيديو الذي ينتظره الجميع. على هذاك 10,000 لايك، اللي ما عملش لايك يعمل لايك. باهي بعد ما عملنا رشمة، بعد ما عملنا روبير في الفولون موتور، تويكا نجيو للبوبين. كما تشوفوا البوبين فيها زوز حديدات هذوما وبيناتهم فراغ. كيف نقيس الفراغ هذاك قداش الديامتر نتاعو. كما تشوفوا 17.5
17 مليمتر فاصل 5 كيف معني نقسمهم على 2 نحطو 8.7 8.7 باش نحطو معناها رشمة أخرى في البوبين. الرشمة لازمها تكون معناها بالطريقة هذا. كيف الروبير متاع البوبين لازم يبدأ في الوسط ما بين الزوز حديدات هذوما. نتراسي بستيلو، نتراسي معناها الروبير بالطريقة هذايا. تويك الروبير متاع البوبين، الروبير هذايا اللي تراسيناه لازم يبدأ مقابل الروبير متاع الفولون موتور بالشكل هذا. وقتاش؟ وقت اللي تبدأ الكعب البيستون افلور، تبدأ كعبة البيستون طالعة الفوق بالكل. الروبير هذايا لازم يبدأ مقابل بالشكل هذايا. ناخذوا الأداة هذايا، هذه الأداة نعملوا بها الميز بوان. الأداة هذيا صناعة يدوية، اللي ما تفرجش في الفيديو تلقاوها في الوصف. الفيديو معناها صناعة الأداة هذيا، وهذه مهمة برشا فيها كما تشوفوا شلطات وقومة. نجم معناها نحدد بها الميز بوان بالمليمتر. أداة معناها مهمة برشا وتعاون برشا في الخدمة. ركبوها في بلاصة البوجيه بالطريقة هذيا. تويك نطلع البيستون افلور، طلعها الفوق بالكل ونركز معاها على خاطر 1 مليمتر ناقص ولا زايد الموتور تتخرم، تولي طفطف، تولي ضعيفة وما تخدم ليش معناها كما يجب. باهي بعد ما طلعنا البيستون على الاخر، تويك نحطو البوبين معناها في الرشمة بالضبط. الرشمة متاع البوبين تبدأ مقابل الرشمة اللي في الفولون موتور بالشكل هذا. ونحط بولوناتي ونكبس. هذا هو فيديونا اليوم. حبيت معناها نوضح فيه النقاط هذوما. الفيديو اللي فاتت كانت معناها مزروبة شوية وبرشا عباد ما فهموش طريقة التركيب، فحبيت نهبط لكم الفيديو هذا. تويك معناها نحط بولوناتي ونركب وجوك احلى جو. فيديونا اليوم سيئين، نتقابلوا في فيديو جديد. وما تنساوش 10,000 لايك، نوصلوا 10,000 لايك باش نخدموا الموتور. نهبطوا فيديو معناها تخديم الموتور، ركبوها في الكادر، البلوك ركبوه في الكادر ونخدموا نعملوا دورة. فيديونا اليوم سيئين، نتقابلوا في فيديو جديد. إلى اللقاء. كان معكم المعلم للصيانة، أقوى معلم في الدنيا. إلى اللقاء.